السلام عليكم اخواتي المهوشاتيه. النهارده حلقتنا يمكن هتكون صغيره شويه بس فيها شويه اخبار مهمه لازم تكون انت عارفها. ما تنساش تعمل لايك وشير وكومنت وتعمل اشتراك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل تهويشه. خلينا نبدا حلقتنا بالصلاه والسلام على اشرف الخلق واحسن الناس سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا نبي الله. خلينا ابدا معاك كلامنا عن نادي الزمالك. نادي الزمالك حاليا يمكن بعد ما حل ازماته كلها بس تبقى الازمه الكبرى لنادي الزمالك وهي غرامه كهربا. غرامه كهربا اللي بقى عليها شويه كلام وبقى فيه تفاصيل كتيره عنها. ان كهربا كان حاول ان هو يوصل هو المحامي بتاعه عشان يوصل ان هو يخلي الغرامه تدفع بالجنيه المصري او تدفع بالتقسيط، ولكن اداره نادي الزمالك مش موافقه على الحوار ده ورافضه الحوار تماما خالص، يعني رافضين الحوار جدا وعايزين الغرامه تكون بسعرها بالدولار وتكون كلها كامله متكامله مره واحده. طيب امتى غرامه كهرباء هتدفع؟ لحد دلوقتي ما احناش عارفين غرامه كهرباء هتدفع امتى، بس كل اللي انا عارفه ومتاكد منه ان الموضوع حاليا في ايد الفيفا، وان الفيفا نفسها هي اللي لحد دلوقتي ما احكمتش الحكم النهائي في القضيه دي. لما فيفا تحكم الحكم النهائي في القضية دي وامتى ميعاد الدفع ان شاء الله الغرامة سوف تسدد من اللاعب كهربا الى نادي الزمالك. حاجة اخيرة عن نادي الزمالك، وهو نادي الزمالك حل مشاكله كلها بقيمة 300 مليون جنيه. عارف يعني ايه نادي دفع الرقم ده عشان يحل ازمات؟ انت متخيل لو كان النادي ده دفع ال 300 مليون جنيه دول في ان هو يجيب بيهم لعيبه، كان هيستفيد قد ايه كنادي؟ شوف انت قد ايه كان ناس عايزه منك مرتبات، وناس عايزه منك اجورها، وناس عايزه منك بواقي العقود بتاعتها، وناس عايزه منك مستحقات، وناس عايزه منك حاجات كتيره جدا. كل ده قيمته كانت 300 مليون جنيه. يا نهار ازرق، يا نهار ازرق. تخيل انت واحد انسان طبيعي عليك ديون ب 300 مليون جنيه. فانا مش عارف اقول ايه في اداره نادي الزمالك السابقه، ولكن الفتره الحاليه لنادي الزمالك يمكن من فتراتها الكويسه جدا، لان الاداره بتسعى ان هي تحل ازمات نادي الزمالك وتمشي نادي الزمالك على خط مستقيم وطريق ممنهج ومرسوم ومخطط له. اكلمك عن حاجه تانية، وهو اتحاد الكرة المصري يعلن تم توقيع عقود الجهاز الفني، والحمد لله النهارده كابتن حسام حسن وابراهيم حسن مضوا على عقود التدريب لمنتخبنا الوطني، وسوف يتم الاعلان عن الجهاز الفني كامل. كان المفروض يبقى بكره والنهارده قالوا يوم الخميس، فمش عارف بصراحه ما بقتش اصدق. لو بكره هجيلك بكره وهقول لك ان اللي حصل واحد اتنين تلاته. لو مش بكره يا سيدي مش مشكله، هجيلك بعد بكره برضه اقول لك حصل واحد اتنين تلاته. ما هو الاربع بكره والخميس بعده، فاهم انت؟ فاحنا هنحل ايه مشاكلنا انا وانت مع بعض دي؟ نحلها سوا، مالناش دعوه باتحاد الكوره لان اتحاد الكوره بيحور. المهم، كاس مصر. الحاجه الجميله الحاجه الجميله في كاس مصر اللي كل يوم اطلع اقول لك عليه حاجه جديده، ده بجد اللي خنقني. والله بجد حوار كاس مصر ده بقى خنقني، كل يوم وكل شويه حاجات جديده. بس احلى حاجه في الموضوع ان السبع حكام اللي هيحكموا المباراه مصريين بالكامل. كل الدوليين، كل حكام الفيفا المصريين هم اللي هيحكموا المباراه، وعلى راسهم امين عمر هو قائد المباراه، وهو ان شاء الله هيكون حكم الساحه للمباراه. باذن الله هنشوف مباراه تحكيميه فوق الروعه وفوق الخيال، لان فعليا الناس دي مظلومه بجد. الناس دي مظلومه جدا جدا جدا. يمكن احنا النهارده ان شاء الله هنعمل لكم حلقه جميله في الحلقه الاخيره في كان 2023. الحلقه الاخيره باذن الله هتنزل النهارده وهتنزل بكره. طبعا المنظر اللي انت شايفه ده مش هيكون هو المنظر اللي قدامك في الحلقه، لان انا بعد ما هخلص الحلقه دي هروح مشوار وهرجع، هتيجي تشوف شكل واحد تاني في الحلقه الجديده ان شاء الله. ولكن حاليا يلا بينا نروح نشوف النادي الاهلي وبيعمل ايه.
النادي الاهلي عنده شويه لعيبه جم من البطوله افريقيا، واحد زي بيرسي تاو واليو ديانج. بيرسي تاو يعاني من الاجهاض الشديد، عشان كده الراجل ملعبش الماتش الاخير، وعشان كده مستر كولر مش عايز انه يجازف ببيرسي تاو في الماتش ده. وانا لسه عندي ماتشات كتيره، لان الماتش ده مهم مهم، ولكن انا لسه عندي ماتشين بعديه ممكن اعوض فيهم. يعني لو انا نفترض ان انا رحت تعادلت في الجزائر، فانا هيبقى لسه عندي ماتشين حصيلتهم 6 نقط، فكده كده ان شاء الله باذن الله احنا حاسمين التاهل لدور ال16 في بطوله ابطال افريقيا. ولكن قيمة بيرسي تاو هي قيمة لعيب مهم جدا للنادي الاهلي. طبعا لعيب مهم، يمكن بيرسي تاو من احسن اللعيبة في النادي الاهلي، ولكن انت مش هينفع تجازف بيه في ماتش زي ده والعب بيك وفي الاخر انا اضيعك مني 3 4 شهور. لا يا حبيب قلبي، انت ريح الماتش ده بابا وتعالى هفحتك واردمك الاربع شهور التانيين. طيب اليو ديانج ماله؟ اليو ديانج يعاني من اصابه في شد في العضله الخلفيه، مما ادى الى خروج اليو ديانج من قائمه النادي الاهلي اللي رايحه اصلا الجزائر، هو وكمان الاخر كريستو اللي ما بقتش عارف ماله. يعني كريستو انا قلت لك عليه من كام يوم ان الراجل بدأ انه يتأهل، واحتمال الراجل يبدأ انه يلعب مع الاهلي في شباب بلوزداد. طيب هل خروج كريستو من القايمة للحفاظ على كريستو وعدم تفاقم الإصابة، أو عدم إن الإصابة دي تخش معانا في حتة إن اللعيب يبقى مصاب فعليا ولا لأ؟ أنا ممكن أريحك الماتش ده زي مثلا تأهيل طبي وتأهيل وبرنامج علاجي، إن أنت مش هتلعب النهاردة بس هتلعب الماتشات الجاية، بتبدأ إن أنت تنزل تدريج في الأوقات وهكذا. كلنا عارفين الحاجات دي. طبعا إن شاء الله يا رب مصابين النادي الأهلي يعني يخفوا بسرعة، عشان إحنا والله العظيم يا جماعة احنا عندنا انا قلت لك لما الشناوي اتصاب قلت لك الاهلي عنده 43 ماتش، فانت فكك مني. 43 ماتش دول في وقت الاصابه بتاع الشناوي بس، مش 43 ماتش في السنه. لا ده هو الاربع شهور ولا 3 شهور بتوع الشناوي الاهلي هيلعب فيهم 43 ماتش. فيا جدعان الناس المصابه كده تشد حيلها ويلا بينا، عشان احنا ورانا مدعكه، ورانا هم ما يتلم. النهارده جوزيه جوميز مدرب نادي الزمالك يحب يروح يحضر مباراة لنادي الزمالك لناشئين نادي الزمالك، فالحظ السيء انه راح يتفرج على المباراة دي، وناشئين نادي الزمالك هتلعب ناشئين النادي الاهلي فين؟ على ملعب حلمي زمورة. فين؟ في 100 عقبة. طب ايه، الزمالك الاهلي خد الزمالك 2 قدام جوزيه جوميز. يعني الراجل يوم لما هيقعد يتفرج على الزمالك يتخض. ليه عملته في الراجل كده؟ ليه يعني انت سبت الماتشات كلها وجبت جوزيه جوميز يتفرج على الزمالك وهو بيلعب الاهلي؟ ده يا راجل الراجل عنده ماتش مع الاهلي في الكاس، ده ممكن انت خضيته كده سرعته. ان شاء الله نادي الاهلي يقدر يحسم الكاس شبه ما شباب النادي الاهلي قدرت تحسم النهارده ماتشها في الدوري على نادي الزمالك بالفوز 2-0 على ملعب الزمالك حلمي زموره. ان شاء الله النادي الاهلي يفرحنا كلنا ويجيب لنا كاس مصر. سامي قمصان حسام حسن طلب ان سامي قمصان يكون احد المدربين المساعدين للجهاز الفني لمنتخب مصر. حلو كده. فالناس راحت لمستر كولر، فمستر كولر قام جاي مهبد لهم على الترابيزه كده، قال لهم هو في ايه يا جدعان؟ هو كل ما في حد عندي حلو تقول لي عايزه، طب اقول لكم على حاجه حلوه؟ لا. طيب ليه يا عم كولر؟ ده مصري ووطنيين احنا ومنتخب مصر وبتاع. قال لهم يا جدعان على عيني وعلى راسي، بس انا بصراحه بقى ما عنديش الوقت الكافي اللي انا ادور فيه على مساعد تاني، وبصراحه انا الجهاز الفني بتاعي عاجبني ومش عايز اعمل عليه اي تعديل، انا متكيف كده. ده كان رد مستر كولر. تمسك شديد جدا بسامي قمصان، لان فعلا سامي قمصان اولا هو راجل محترم، ثانيا هو عارف شغله ايه، ثالثا هو عارف قد ايه قيمة النادي الاهلي، وعارف وهو كمان الحاجة المهمة بالنسبة بقى لمستر كولر ان الراجل ده عنده قيمة عالية فنيا، الراجل عنده فنيات جميلة جدا بيقدر يساعد بيها مستر كولر. اخر حاجة بقى هقولها لك عن النادي الاهلي قبل ما نقفل حلقتنا، بس قبل ما اقولها لك صلي كده على النبي وتعالى لي. صليت على النبي، تعالى لي بقى. احمد عبد القادر، هو احمد عبد القادر في بينه وبين كولر مشاكل؟
طيب في بينه وبين حد في الإدارة مشاكل. طيب هو اللاعب ده فين؟ طب هو أحمد عبد القادر مش باين ليه؟ أحمد عبد القادر يظهر بشكل رسمي في تدريبات، في التدريب الجماعي للنادي الأهلي. طيب ده معناه إيه يا محمد؟ معناه يا حبيب قلبي إن أي حاجة كانت بين عبد القادر وكولر ما بقتش موجودة. طيب كان إيه اللي موجود أصلا؟ اللي موجود أصلا إن كان عبد القادر نفسه مش منتظم في التدريبات، فبالتالي كولر خرج اللاعب من حساباته. فلما يرجع اللاعب تاني يبدأ انه يظهر في التدريب الجماعي، اذا في احتمالية ان احمد عبد القادر ان شاء الله هيرجع تاني ويستمر وينتظم مع النادي الاهلي، ويرجع تاني لحسابات مستر كولر. لان احمد عبد القادر فعليا من اللعيبة اللي عنده امكانيات كبيره قوي قوي قوي. ولكن انا قلت لك قبل كده احمد عبد القادر الدراع بتاعه زرار الاكس بايظ، الاكس عنده مش شغال. ولكن احمد عبد القادر كلاعب كره هو لاعب كبير، كلاعب هو لاعب كويس، كلاعب مهاري هو مهاري، عنده فنيات، عنده فنيات، عنده حلول فرديه، عنده حلول فرديه. ولكن اهم شيء للاعب كره القدم هو الانتظام. تكون لعيب منتظم هتكون لعيب مؤثر ومؤدي للنادي بتاعك. كده نكون خلصنا حلقة النهاردة. وما تنساش ان انت تعمل لايك وشير وكومنت وتعمل اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصل لك كل تهويشة.